السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله مساءكم جميعا بكل خير. نحتفي الليلة بمرور 50 عاما على انتفاضة الخامس من مارس المجيدة التي فجرها العمال والأهالي على خلفية قرار شركة النفط بابكو بفصل أكثر من 800 عامل بحريني كدفعة أولى، وتلتها دفعات متتالية من العمالة الوطنية، فصلا تعسفيا وتهديد مستقبلهم الوظيفي بتحويل بعضهم إلى أعمال متدنية بغرض إجبارهم على ترك الوظيفة وترك أسرهم تحت رحمة العوز والحاجة، ما قاد إلى تلك الهبة الجماهيرية التي ألهبت مختلف مناطق البلاد غضبا وسقط 6 شهداء وعشرات الجرحى. وقبل الانتفاضة تعامل العمال مع هذه التسريحات بحكمة، حيث طالبوا إدارة شركة بابكو بإعادة المفصولين منهم إلى العمل، إلا أن الشركة رفضت هذا المطلب. وعليه بادر عمال مدرسة التدريب بتحريك الشارع، وفي يوم 5 مارس تجمهروا أمام المدرسة الثانوية، فانضم معهم الطلبة في مظاهرة صاخبة اشتبكت مع الشرطة بعد أن حاولت هذه الأخيرة فض المظاهرة بالقوة، الأمر الذي دفع الحركة الوطنية في اليوم التالي إلى تسيير مظاهرات صاخبة انطلقت من المنامة والمحرق في نفس الوقت، وشاركت فيها جميع مدارس التعليم العام من البنين والبنات، بالإضافة إلى مختلف فئات وشرائح جماهير الشعب البحريني من العمال والفلاحين والمثقفين والموظفين. وصارت هذه الجموع متحدة تحت مطلب محدد هو عودة العمال المفصولين إلى أعمالهم دون قيد أو شرط. ولقد طافت المظاهرات شوارع المنامة متجهة نحو جسر المحرق، وفوجئ المتظاهرون بوابل من الرصاص المطاطي ورصاص الشوزن والقنابل المسيلة للدموع تنهال عليهم من كل جهة، فتساقط العشرات بل المئات جرحى، وامتلأ منهم مستشفى الإرسالية الأمريكية، واعتقلت الشرطة أعدادا كبيرة منهم، ولاذ الآخرون الجرحى إلى احتماء بمقبرة الحورة القريبة من الحدث. أما تظاهرات جزيرة المحرق فقد اتجهت صوب المنامة كالعادة، إلا أنها اشتبكت مع القوات البريطانية والشرطة التي منعتها من عبور جسر الشيخ حمد الذي يربط الجزيرتين المنامة والمحرق، فتساقط الجرحى وتزايد عدد المعتقلين. وفي الأيام التالية من شهر مارس تفاقمت الأزمة بين الشعب والحكومة التي أعلنت حالة الطوارئ في البلاد، وزاد قمع قوات الاحتلال البريطاني وشرطة الشغب، فاستعملت الرصاص وأنواع حارقة وخانقة من رصاص المطاطي ومسيل الدموع، فتساقط الجرحى من الأطفال والشباب والرجال والنساء، واكتظت السجون من المعتقلين، وخرج الكثير من المناضلين إلى خارج البحرين، وتم فصل عشرات الطلبة والطالبات من مدارسهم. ومع ذلك استمرت الانتفاضة لعدة شهور، واستمرت المواجهات والاعتقالات، ولم تتوقف إلا بعد ضرب جبهة القوى القومية التي كانت تقود النضال من أول يوم من اندلاع الانتفاضة، وبعد اعتقال قيادتها وخروج الكثير منها إلى المنافي. من المفارقات الغريبة أن الانتفاضة التي تفجرت قبل 50 عاماً كانت بسبب الفصل التعسفي وتمييز العامل الأجنبي على المواطن البحريني في العمل، وهي ذات الأسباب التي تعاني منها بلادنا اليوم في هذه الظروف، حيث التمييز الطائفي والمذهبي يضرب أطنابه، ويتم الفصل التعسفي لآلاف العمال كما حدث في العام 2011. لكن اليوم يضاف إلى المعاناة أن البحرينيين قد تحولوا إلى أقلية في بلادهم، وأن الغالبية السكانية هي من الوافدين الذين يتم جلبهم لاحتلال جل فرص العمل الجديدة على حساب المواطن الذي يعاني الأمرين. الحضور الكريم، ونحن نحيي هذه الليلة بالذكرى 50 للانتفاضة المجيدة. تعيش بلادنا مفصلا من مفاصل تاريخها النضالي الذي سار عليه الشعب منذ قرابة 100 عام، ينشد الحرية والديمقراطية والعدالة الاجتماعية في الدولة المدنية الديمقراطية التي تؤمن بحقوق الإنسان وبالمساواة بين المواطنين
بغض النظر عن انتماءاتهم السياسية أو العرقية أو الدينية أو المذهبية، وتطبيق المبدأ الدستوري الشعب مصدر السلطات جميعا. ونؤكد على أن نضالنا الحالي هو استمرار للنضال الذي قاده الرعيل الأول من المناضلين في العام 1923 والعام 1954 والعام 1956، إبان هيئة الاتحاد الوطني، والستينات والسبعينات والثمانينات والتسعينات والألفية الثالثة التي توج عقدها الثاني بالحراك الشعبي في 14 من فبراير 2011، ولا يزال رافعا شعاره الأبرز المتمثل في المملكة الدستورية على غرار الديمقراطيات العريقة التي بشر بها ميثاق العمل الوطني. وفي هذه المناسبة العزيزة على شعب البحرين نؤكد على الثوابت الوطنية الجامعة التي تهدف إلى بناء دولة المواطنة المتساوية التي لا تفرق بين أبنائها، كما نؤكد على ضرورة التمسك بالوحدة الوطنية صمام أمان الاستقرار الاجتماعي والسلم الأهلي. وبالتالي نرفض رفضاً قاطعاً كل المحاولات التي تحاول تقسيم هذا الشعب إلى فرق وملل وطوائف، ونؤكد على ضرورة لجم الخطاب الطائفي الكريه، التوقف عن التحريض على الكراهية وبث الفرقة بين أبناء الشعب الواحد، خصوصاً وأن منطقتنا تغلي بتوترات كبرى في العراق واليمن وسوريا، وربما تنزلق بلدان أخرى إلى الاحترابات الداخلية مع استمرار الاحتقانات في أكثر من منطقة. لذا علينا جميعاً اليقظة والحذر من محاولات جر الساحة إلى مزالق تزيد الاحتقان والتوتر. الإخوة والأخوات، إننا نؤمن بأن النضال السلمي هو خيار استراتيجي لا حيادة عنه مهما كلفنا ذلك من تضحيات جسام، وأن المنزلق نحو المربع الأمني الذي تقاد له البلاد ليس له مخرج مهما بلغ أوج طاقاته وقدراته على البطش والقتل والتدمير. كما نؤمن بأن الحل السياسي في البحرين هو المخرج من الأزمة التي تعصف بالبلاد باعتبارها أزمة سياسية دستورية بامتياز، وحلها ينبغي أن يكون كذلك بالحوار البناء القادر على إنتاج حلول تعبر عن كل مكونات الشعب البحريني. ونؤمن أيضا بأن احترام حقوق الإنسان والعدالة الاجتماعية ونبذ التمييز ووقف الفساد الإداري والمالي هي حقوق أساسية وبديهية لا ترتبط بالحوار أو غيره من عناصر العملية السياسية، وهي جزء من مقومات أي دولة حديثة تنشد الاستقرار الاجتماعي والسلم الأهلي. إن الإفراج عن المعتقلين على خلفية الأزمة السياسية من شأنه أن يبرد الساحة أمنياً وسياسياً، وفي مقدمة هؤلاء القائد الوطني الرمز إبراهيم شريف الذي أمضى أكثر من 3/4 مدة حكمه، ولم تستجب السلطات للمواد القانونية المتعلقة بوضعه، مما حدا به رفع دعوة ضد وزير الداخلية بصفته. وعقدت أولى جلسات المحكمة يوم أمس، كما باشر باقي المعتقلين الذين أمضوا نفس المدة في رفع دعاوى مماثلة، حيث يطالب المعتقلون بتطبيق القانون الذي تعهدت السلطات بتنفيذه وعدم الانتقائية في هذا الصدد. لقد كانت انتفاضة مارس انتفاضة باسلة وشكلت منعطفاً سجل بصماته على مجمل الحركة الوطنية في البحرين، ولذلك يتخذ شعبنا العظيم من يوم 5 مارس من كل عام مناسبة لتجديد المطالبة بحق الطبقة العاملة في تأسيس نقاباته العمالية المستقلة والدفاع عن حقوق العمال. في الذكرى 50 لانتفاضة 5 من مارس المجيدة نعاهد شعبنا السير على خطى الرعيل الأوائل في نضالنا السلمي الحضاري حتى تحقيق المطالب المشروعة. المجد لشهداء انتفاضة مارس وكل شهدائنا الأبطال، الحرية للمعتقلين السياسيين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.